دونك كيف ما قلنا غادي نشوفو غير كيفاش غادي نديتيرميني انا الجيزمون سي اس 3 انطلاقا من هاد الجيزمون ديال الديبار اللي عندي كونو، وانطلاقا من هاد لي زونغل اللي حتى هما عندي كونو. دونك غادي نجيو دابا للترانسميسيون جيزمون، يعني كيفاش غادي نحسب انا هاد الجيزمون ديال الاخر دلالات الجيزمون ديال الديبار ولي زونغل اللي عندي. دونك هاد الترانسميسيون ديال الجيزمون غادي نقدر نخدمها بدو زونغل، سوا غادي نخدم بلي زونغل غوش اللي هما دي زالفا اي، او لا غادي نخدمهم بلي زونغل دروات اللي هما البيتا اي. دونك غنبداو حنايا الا خدمنا بلي زالفا اي. دونك عندي جيزمون اس 2 ا، الا خدمنا بالترانسميسيون جيزمون دونك اس 2 ا غيساوي لي هو جيزمون اس 1 اس 2 بلس دونك الالفا حيت اونغل غوش بلس او موان 200. دونك جيزمون اس 2 ا هي اس 1 اس 2 بلس الفا 1 بلس او موان 200. دونك هذا ولا عندي معروف، دونك الاس 2 ا ولا عندي معروف. غادي نشوف عاوتاني الا بي. دونك لو جيزمون ا بي كيساوي ليا اس 2 ا بلس الفا 2 بلس او موان 200. ا بي اس 2 ا بلس الفا 2 بلس او موان 200. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ عندي هاد اس 2 ا هي هادي، دونك غنعوض هادشي كامل غنعوضو باس 2 اس 2. شنو يعطيني؟ دونك يعطيني هو الجيزمون اس 1 اس 2 بلس الفا 1 بلس او موان 200، ونكمل العلاقه ديالي اللي هي الفا 2 بلس او موان 200. شنو غتساوي ليا؟ دونك هادي غادي نحاول انني نقاد واحد الكتابه اللي باينه مزيان. دونك هي جيزمون اس 1 اس 2 بلس الفا 1 زائد الفا 2 بلس او موان 200 بلس او موان 200 اللي هي بلس او موان 2 فوا 200. نفس الشيء بالنسبه للجيزمون. دونك ولا عندي الجيزمون دابا ا بي كونو، دابا غادي نشوف عاود بي سي. دونك لو جيزمون بي سي كيساوي ليا هو لي جيزمون ا بي بلس الفا 3 بلس او موان 200. دونك نفس الشيء بالنسبه للجيزمون ا بي غادي نعوضو بهادشي كامل اللي لقيتو ديجا. جيزمون ا بي هو هذا، دونك ا بي غادي نعوضو، دونك غنحط هادشي كامل غادي نحطو هنايا بلس هاد الفا 3 بلس او موان 200. نفس الشيء غادي نعاود نكتبو بطريقه اللي شويه تكون باينه. دونك غتولي لي هي جيزمون اس 1 اس 2 بلس الفا 1 بلس الفا 2 بلس الفا 3 بلس او موان 3 فوا 200. اخر جيزمون اللي هو سي اس 3، دونك غادي يعطيني جيزمون اس سي اس 3 اللي هو جيزمون بي سي بلس الفا 4 بلس او موان 200. دونك جيزمون سي اس 3 اللي هو جيزمون بي سي بلس الفا 4 بلس او موان 200. نفس الشيء عاوتاني هاد لو جيزمون بي سي اللي ديجا لقيتو غادي نعوضو بهادشي كامل. دونك راني هادي غادي نهبطها لهنايا بلس هادشي اللي بقى ليا هنا تنكمل به، وكنكتبو واحد الكتابه اللي شويه مفهومه. دونك اللي هي جيزمون سي اس 3 بلس الجيزمون سي 1 اس 1 اس 2 بلس الفا 1 بلس الفا 2 بلس الفا 3 بلس الفا 4 بلس او موان 4 فوا 200. سي بون. دونك هادي نخليوها من بعد غادي نشوفو شنو غادي نستنتجو. غادي نجيو دابا نخدمو بلي زونغل اللي هما لي زونغل ضربات. دونك الفرق اللي غادي يكون عندي هو انني الا خدمت هنايا بالفا 1 راه اونغل غوش، دونك كندير لها بلس، ولا خدمت ببيتا 1 راه غادي ندير لها الموان. اوتوماتيكمون غادي يعطيني بان جيزمون اس 2 ا هو جيزمون اس 1 اس 2 موان بيتا 1 بلس او موان 200، و جيزمون ا بي هو جيزمون اس 2 ا موان بيتا 2 بلس او موان 200. دونك غادي نعاودو هادي بهادشي كامل، غادي يعطيني بان راه كيساوي ليا جيزمون اس 1 اس 2 موان بيتا 1 موان بيتا 2 بلس او موان 2 فوا 200. نفس الشيء بالنسبه للجيزمون بي سي اللي هو جيزمون ا بي موان بيتا 3 بلس او موان 200 اللي غيساوي ليا هو الجيزمون. دونك نفس الشيء هنا عاوتاني جيزمون ا بي كنعوضو بهادشي كامل، غادي نلقاه بانه كيساوي ليا جيزمون اس 1 اس 2 موان بيتا 1 موان بيتا 2 موان بيتا 3 بلس او موان 3 فوا 200. اخر جيزمون اللي هو سي اس 3 اللي غيساوي ليا هو بي سي موان بيتا 4 بلس او موان 200. دونك غادي يعطيني هو انه يساوي ليا جيزمون اس 1 اس 2 موان بيتا 1 موان بيتا 2 موان بيتا 3 موان بيتا 4 بلس او موان 4 فوا 200. دونك هنايا لقينا بان هاد لو جيزمون الاخر كيساوي ليا الجيزمون ديال الديبار اللي هو اس 1 اس 2 الا خدمنا بلي زونغل غوش راني كندير المجموع ديال لي زونغل غوش بلس 4 فوا 200. دونك هاد 4 شنو هي؟ 4 هو العدد ديال
العدد ديال لي زونغل. وإلا خدمنا بلي زونغل دروات دونك راه الجيزمون الاخر تيساوي لو جيزمون ديال ديبار موان لا سوم ديال لي بيتا اي. دونك هي موان لي بيتا اي بلس او موان 4 فوا 200. دونك اللي قلنا ديما 4 هو المجموع ديال اولا لو نومبر ديال لي زونغل، هو المجموع ديال اولا العدد ديال لي زونغل اللي عندي. دونك بصفه عامه لو جيزمون داريفي اخر جيزمون كيساوي لي لو جيزمون دو ديبار بلس لا سوم دي الفا اي موان ان فوا 200. دونك هنا قلنا بانني كيساوي ليا بلس او موان 4 فوا 200. هنايا راه بلس او موان. علاش درت انا هنايا موان؟ دونك منطقيا هنايا عندي بلس لا سوم دي الفا اي. دونك كنعرفوا بان هاد لي الفا اي هما دي فالور اللي هما بوزيتيف. دونك بما ان عندي لا سوم ديال هاد لي فالور اوتوماتيكمون غادي يكون لي هادشي كامل بوزيتيف. دونك غادي يبقى يعطيني واحد الكيوميل ديال واحد لو نومبر اللي كيتزاد. دونك هنايا الا زدت انايا هاد ان فوا 200 دونك اوتوماتيكمون غادي يعطيني واحد الرقم اللي غادي يفوت ليا 400. دونك هنايا كيتفرض عليا انني كندير موان. دونك كندير ان اولا موان ان فوا 200 حيت هاد لو نومبر اللي هو بوزيتيف و تيكون كبير. نفس الشيء الا خدمت بلي زونغل اللي هما دروات دونك يعطيني لو جيزمون داريفي ايت ايغال لو جيزمون دو ديبار موان لا سوم دي بيتا اي بلس ان فوا 200. دونك هنا زدناها علاش؟ حيت عندي هنايا موان وعندي لا سوم ديال لي بيتا اي. دونك لا سوم ديال لي بيتا اي راه هو واحد لو نومبر بوزيتيف اللي غادي يكون كبير حيت عندي الكيمول وعندي بلو موان. دونك هذه القيمه كامله غتولي سالبه وكبيره وبالتالي هنا خصني نزيد ان فوا 200. دونك بصفه عامه اللي رد لي البال واللي نعقل عليه هو ان لو جيزمون داريفي يعني اخر جيزمون كنقلب عليه كيساوي ليا لو جيزمون ديبار سوا بلس لا سوم ديال لي زونغل اللي هما غوش او لا موان لا سوم ديال لي زونغل اللي هما دروات. والحاجه اللي نعقل عليها مزيان هو انني راه كنخدم بالجيزمون اس1 اس2 ماشي اس2 اس1 باش كتبقى هي العلاقه صحيحه. دونك كنخدم اس1 اس2 والجيزمون اللي كنلقى في الاخر اللي هو سي اس3 يعني في لو سونس ديال الشوميرمون ديالي. فهمنا؟ دونك هادشي هو اللي تعقلوا عليه بالنسبه للترانسميسيون جيزمون. دونك دابا غادي نحاولوا نشوفوا دابا لقينا الجيزمون كيف ما قلنا قبيله. فاش غادي نبغي نحسب انا هاد اس 3 غادي خصني الجيزمون. دونك حنا غادي لقينا هاد الطريقه باش غنلقاوه وكان غادي خصني لا ديستانس. دونك ديجا عندي من لو في غادي نشوف كيفاش نلقى لي كوردوني ديال سي مع الاس 3.